تصوير من موقع الحادث. دخلنا جوا حتى ننقل الجثث. الموقع صراحة كلش حار، اكو جثث بعد لحد الان جوا جوا بالقاع. ها شوفي، ها جثث. لا اله الا الله، لا اله الا الله. يلا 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 شباب، هنا الابطال. ما شاء الله. ما بدينا بس نقول الله يرحمهم والله يعوضهم في فسيح جناته يا رب. وبس اريد اعرف يعني مكان ما بي منظومة اطفاء، مكان يصرفون عليه مليارات منظومة اطفاء ما بي، واذا بي منظومة اطفاء بس لا جايب ذن الطفايات، والله ما ادري يعني ما اعرف شو احكي.